السلام عليكم في قناتي المتواضعة مطبخ خديجة دائما كتشكر المتابعين ديالها جزيل الشكر ومرحبا باللي زار اول مرة قناة ديالي. ما تبخلش عليا باللايك والضغط على الجرس باش دائما يوصلك الجديد. طبعا الى عجبك محتوى القناة، فاليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم لي كريب بكريمة ديال الحامض والمعروفين دائما بلاصوص شوكولا. ان شاء الله بقاو معايا حتى الاخير وندوزو ان شاء الله للمقادير وطريقة التحضير. دائما هنا في خلاط كهربائي غادي ندير 4 البيضات يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. غادي نضيف عليها ملعقة كبيرة من سكر السنيدة او سكر الخشن، رشة دائما من الملح، وغادي نخلط هاد المكونات حتى ينسجموا لي مزيان والبيض ديالي يتضاعف. غادي نضيف عليها الفاني، انا عندي هنا بودر فممكن ديروا ساشي فاني. انا درت نص معلقه لان هذا البودر تيكون مجهد. هنا عندي الحليب نص لتر ديال الحليب اللي دافي ودرت فيه معلقه ديال الزبده الذوب، معلقه كبيره. الحليب هنا يكون غير دافي، ما نسخنوهش بزاف اولا ما نغليوش بزاف. صافي نخلط هاد العناصر مزيان مع بعضياتها. هنا عندي 250 غرام ديال الدقيق، فما غاديش تدخل دائما كامله، يقدر تدخل يقدر نقصه، دائما تيبقى على حجم البيض. والطحين دائما على حسب الجوده ديالو واش كيشرب اولا ما كيشربش. هنا غنبقى نضيف شويه بشويه ونخلط. فهنا انايا دخلت لي 200 غرام، ودائما كنقول لكم على حسب الحجم ديال البيض. انا هنا البيض ما كانش كبير بزاف، والكريب تيكونوا دائما خفاف على بغرير كيف كتشوفوا. غادي نحتفظ بهم جنبا يرتاحوا لواحد المده ديال ما بين ربع ساعه حتى نص ساعه ونبداو نخدموهم. هنا غادي ندوز للكريمه، كنحتاج فيها كاس ديال الماء، 2 ديال البيضات. عندي هنا لاروم ديال الحامض، الا ما عندكش تستغني عليها. عندي 2 حامضات اللي خديت القشره ديالهم حكيتها وعاد عصرتهم هنايا وصفيتهم دائما. هنا عندي 80 غرام ديال السكر الخشن وعندي المايزينا، ويستحسن انكم ديروا لا كريم باتيسير. انا هنا ما عنديش، عندي المايزينا فهي اللي خدمت بها. انا غادي ندير دائما في كاسرونه داك قشور الحامض مع كاس ديال الماء، وغادي نوضعهم فوق النار غير تبدا تغلى، نحسب لها واحد 3 دقائق ونحيدها. وغادي نصفيها دائما في كاسرونه واحده اخرى هكا. غادي نحيد داك الشوائب وناخذ دائما غير داك السيروم ديال الحامض. غادي نضيف عليه هنا سكر الخشن اللي قلت لكم 80 غرام، واللي بغى يدير 100 غرام يدير 100 غرام، فانا كنقص دائما من السكر. وغادي نرجعهم فوق النار هكا، وغادي نضيف عليهم داك جوج عصير ديال الحامض، وغادي نخلط غير بيد ما تذوب لي السنيده ونحيدها من فوق النار ونحطها على جنب. وهنا في كاسرونه واحده اخرى غادي ندير 2 بيضات، غادي نفقسهم، غادي نهرسهم في الكاسرونه عفوا، وغادي نضيف عليهم قليل من لاروم ديال الحامض. انا هنا استعملت لاروم غير حيت ما درتش لا كريم باتيسير باش يجيني داك اللون ديال لا كريم باتيسير. فاللي ما عندوش لاروم فيستغنى عليه، راه ماشي ضروريه، يكتفي غير بالحامض اللي دار. هنا غادي نطربهم مزيان، وغادي نضيف ملعقتين، ولكن يستحسن، انا عمرتهم بزاف، يستحسن غير معلقه واحده عامره.
فقط، سواء درتي الماء سميتها المايزينا او لا كريم باتيسير، فملعقه واحده كافيه. فانا هنا درت جوج، فمعليش غادي نعرف كيفاش نخدمهم وكيفاش غادي نتحكم فيهم. فهنا ديري غير، وغادي نضيف دابا السيروم هذاك اللي ديال الحامض، غادي نضيف غير الكميه نص الاول حتى كنخدمهم مزيان. كيف كتشوفوا عاد كنضيف الكميه الباقيه. وغادي نخلطهم مزيان كيف ما كتشاهدوا، ونوضعهم فوق النار دائما مع التحريك حتى تعقد لي ان شاء الله الكريمه، ونحيدها. فكتخدموها بحالها بحال كريم باتيسير العاديه، راه ماشي شي صعوبات فيها. صافي هنا ملي بدات كتعقد غادي مباشره غادي نحيدها من فوق النار، ونضيف عليها ملعقه ديال الزبده اللي ما ذكرتش مع المقادير، وهي دائما معروفه مع جميع الكريمات، ديك الملعقه ديال الزبده في الاخير اللي كتعطينا لمعان ورطوبه للكريمه. فمن بعد ما الكريمه من بعد ما وجدت، فانا غادي نغطي عليها بواحد السلوفان، وغادي نحتفظ بها جنبا على ما نطيب لي كريب ديالي ان شاء الله. فهنا لي كريب ديالي من بعد ما ارتاحوا، فانا درت مقلاة سخنات، وغادي ندير الاولى ان شاء الله. هي بسم الله، غادي نديرها تبدا طيب، غادي نوزعها على المقلاة. ودائما الكميه اللي كديروا في المقلاة على حساب المقلاة واش كبيره واش صغيره، نتوما اللي كتحكموا في شحال غادي ديروا فيها. غير الكريبه ما خصهاش تجي غليظه، تجي رقيقه. ومني تتبدا كتحمر من الجوانب، فمباشره غادي نقلبوها للوجه الاخر ونخليوها طيب. ومن بعد ما طيب نديروها في منديل باش يرجع عليها الصهد. هنايا من بعد ما ساليت الكميه ديال الكريب اللي عندي ودرتها في منديل كيف ما كتشاهدوا، فالكريب كيجيو ما شاء الله غزالين ورقاقين. فغادي نجيب ديك الكريمه اللي حضرت معكم ديال الحامض، وغادي نديرها هكا في الوسط كيف كتشاهدوا. كنديرها هنا وكنبقى نجمع عليها الجوانب. فحنا هنا بغينا نعطيهم الشكل ديال السيجار بالنسبه لهذا الشكل ديال بهادو اللي غادي نعمرهم بالحامض. غادي نشوفوهم لي كريب كي كيجيو خفافين ورقاق. فاللي بغى يدير هذا الوجه هذا يديرو، اللي بغى يدير المهم كيبقى لكم دائما الاختيار وعلى حساب ذوق كل واحد. مهم هو المبدأ دائما. وغنبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى نساليهم ان شاء الله الكميه الاولى كامله. فانا هذه الكميه اللي درت قسمتها لي قسمين، الاولى غادي نعمرها بهذا الكريم ديال الحامض، والثانيه غادي ندير واحد صوص الشوكولا اللي اي واحد يمكن له يحضرها باللي عنده في الدار. وغادي نبقى مستمره حتى نسالي ان شاء الله وندوزو للمرحله الثانيه. هنا في دائما في باماغي درت قطع ديال الشوكولاط هنا حتى دابو، يعني اي شوكولاط عندك متوفر سواء غير سواء عادي. كنضيف عليهم نوتيلا هنا باش نزكي داك الشوكولاط. نوتيلا كنضيف على كنضيف قطع من الشوكولاط حتى كيذوبوا، وكنخلط. وباش داك الشوكولاط اللي ذوبت في باماغي ما يقصحش، يبقى دائما بحال هكا. ويمكن لك تضيفي اي اضافه، لا كريم او ياغورت ولكن من الديفو الياغورت خصكم تخدموه مزيان. غيبان لكم في الاول بحال بدا كيخسر، ولكن خدموه مزيان. فهنا اي وجه دائما كتبغيو تحضروا فيه، فانا دائما كيعجبني نخدم هذا هو الوسط. غادي نضيف داك الشوكولات، الصوص ديال الشوكولاته. وهنا الشوكولات كيف ما قلت لكم غتخدموا اي صوص كتفضلوا. هنا خديت واحد التفاحه اللي نقيتها وغسلتها وقطعتها شرائح ودرتها في مقله مع ملعقه ديال الزبده وملعقه ديال السنيده،
وكذلك واحد رشه من القرفه وديتهم وجبتهم في مقله هكا حتى صوطيتهم وغادي نزين بهم. هنا التزيين كيبقى اختياري، واي فاكهه متواجده عندك فهاد العمليه كنديروها غير في التفاح وفي النقاص. اما البنان والفخيز ملي كيكونوا كنستعملوهم دائما طريين. وإلا عندك مكسرات بغيتي تضيفيهم لداخل تزيديهم، علاش لا. وهذا هو الشكل النهائي. كنتمنى انه ينال اعجابكم، وشكرا على المتابعة، والى فيديو قادم ان شاء الله، والى اللقاء.